الاخوان، السلام عليكم. ها الاخوان القاطونه قلنا لكم، ها ال quantité. انا غندير، شوف شوف، هي غنديروا لكم تحطيم الاسعار. ما كاينش شي واحد يبيع لكم بالغرامات، غنبيعوا لكم الكواله بثمن الغرامات. ها ودابا الاخوان كيف كتشاهدوا غندخلوا السلعة ديالنا، غندخلوا الخناشي ديال نخاله القاطونه. بعد ما غندخلوهم غنعطيكم الشرح، غنعطيكم التفصيل على الثمن ديال التقسيط والثمن ديال الجملة. والثمن ديال الجملة راه كيبدا اقل عدد في الجملة هو 5 كيلو. ملي كتاخذ 5 كيلو كنحسبوا لك الثمن ديال الجملة والتوصيل بالمجان. والا خديتي الخنشه كيكون عاوتاني الثمن اقل. كل ما كان العدد عدد كبير كل ما الثمن كينقص. اما التقسيط راه حنا دايرين فيه ثمن جد جد مناسب، والتوصيل كذلك راه بالمجان. واللي بغى يجي للمحل مرحبا به. كنديروا القاطونه، كنديروا بزاف ديال الاعشاب، ماشي غير نخاله القاطونه، غير نخاله القاطونه من بين الاعشاب اللي مطلوبه وفعلا ما تستاهل، فيها نتائج مبهرة للمشاكل الجهاز الهضمي والقولون العصبي، الجرثومه وبزاف المشاكل غنتكلموا عليها داخل المحل. اخوان كيف كتشاهدوا ها الخير، ماشي غنجيب لك 5 كيلو ونبدا نبيع لك في الغرامات. راه حنا كنبيعوا للناس 5 كيلو، حنا كنبيعوا للناس بالخنشه، يعني غتاخذ من واحد البلاصة اللي الثمن ديالها مناسب. اللي بغى الجملة الثمن باش كتقداو الجملة انا نقص لك عليه ونزيدك التوصيل بالمجان يوصلك فين ما كنتي في المغرب. نخاله القاطونه جوده عالية وغنحلوها قدامكم. الثمن اللي غنديروا التحطيم ديال الاسعار، كيلو ديال النخاله ب 300 درهم، كيلو نخاله القاطونه 300، نص كيلو و ب 150 درهم. الرابعة اللي غنديروا لها 100 درهم. علاش الرابعة 100 درهم؟ حيت الا كنا غنرسلوها لك راه ما تسلكناش 1500، لان حنا فيها غير شي دراهم قليله، والتوصيل كيدي 30 درهم. فبالتالي نص كيلو 150، الكيلو 300، الرابعة 100 درهم. جيتي للمحل الرابعة 1500. الا جيتي لها المحل اقل عدد هو رابعه نرسلوها لك ب 100 درهم. وسول على راسك راه كيبيعوا للناس 100 غرام ب 150 درهم. والله على ما اقول شهيد. وجاو عندنا الناس وكنشوفوا الاشهارات كيدقوها بشي ثمن خيالي. الجمال اللي بغى يتقدم عندنا راه غنخليو لك فين تاكل الخبز. الثمن اللي درنا جد جد مناسب. المقر المحل في كازا في سباته، العنوان ديما كنديروه اسفل الفيديو في الوصف. دابا غادي نوريكم النخاله ان شاء الله. بسم الله. حنا غنديروا لها المقص، فينا اللي بقى يسرب، فيها جوج خيوط. الله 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 الله، ما شاء الله. انا الاخوان شوف الخير كيفاش داير، شوف الخير كيف. داك الناس اللي كيبدا يقول لك نخاله القاطونه اصلية ماشي اصلية، هذيك غير طريقه باش يدقها لك بالثمن اللي بغى. حقا حنا عندنا الهندية، هي راه كلها كتجي من الهند. واش هي كتجي من الرحامنه؟ ما كايناش هي هنا في المغرب، مستورده. والحاجة اللي كدوز في الجمارك راه عندها مراقبة صارمة، داكشي مضبوط بالوثائق ديالو، يعني طريقه باش يبيعها لك غالية. نخاله القاطونه وحده اللي كاينه، الا دخلت المغرب وهو بغى يغشها. اما حنا راه معاك كنحلوا الخيشه كنعبروا لك. ها الا جات عنده هو وزاد فيها شي حاجة باش تكسر. اما نخاله القاطونه ما فيهاش اصلي ماشي اصلي، كتولي ماشي اصلي غير ملي كيدخلوا لها اليدين ديال بنادم هنا ماشي ملي كتكون جاية. هانا الاخوان، ها نص كيلو، شو الخير تبارك الله قداش. هانا ما تاكل انت وولادك. نخاله القاطونه نص كيلو 150 درهم. الفوائد لا تعد ولا تحصى، و déjà ذكرنا الفوائد ديالها. شي حاجة عظيمة للجهاز الهضمي، شي حاجة ممتازة للقولون، مزيانه للجرثومه، الناس اللي عندهم القبض. الفوائد.